عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هعمل شورت ريفيو عن تداولات الناسداك خلال نطاق جلسه نيويورك، وازاي قدرت ابني التحيز بتاعي خلال الجلسه، وساهم معايا في ان انا اخد صفقه هشاركها معاكم ان شاء الله في اخر الفيديو. لو تاخد بالك ده فريم ال 15 دقيقه على الناسداك، وعلى الناحيه اليمين انا عندي شارت الاس بي 500. لو تاخد بالك انا عندي اس ام تي هنا ما بين الاس بي 500 وما بين الناسداك، وطبعا الاس ام تي اللي موجود هنا من اقوى انواع الاس ام تي، لان الاس ام تي ده اوريدي حاصل ما بين قمم يوميه. لو تاخد بالك انا عندي هنا القمه اليوميه ليوم 24 مارس، القمه دي هي قمه رقم واحد، نفس القمه على الاس بي 500 يوم 24 مارس. ولكن لو تاخد بالك القمه الثانيه اللي موجوده هنا في الاس بي 500 قدرت تطلع للاعلى تلكود القمه اللي موجوده هنا او الديلي هاي اللي موجود هنا، على عكس اللي حصل في الناسداك ان قمه رقم 2 ما قدرتش تصعد للاعلى وتاخد قمه يوم 24 مارس. طبعا بالنسبه للناس اللي بتتابع التحليلات الاسبوعيه اللي انا اوريدي بنزلها، فانتوا اكيد عارفين ان انا التحيزات بتاعتي بيرش او تحيزات سلبيه على الناسداك. ولكن اللي حابب الفت انتباهك ليه ان مش الاس ام تي هو اللي خلى الحركه تتحرك في اتجاه بيرش. الاس ام تي هو عباره عن مقياس للاسترنس، مقياس للقوه. مين الزوج من الاثنين اللي موجودين قدامك كان عنده القوه الكافيه ان هو يصعد ويلكود القمه السابقه؟ طبعا بدون تفكير كان هو الاس بي 500 هو اللي كان قوي جدا، لدرجه ان هو صعد خد القمه اللي موجوده هنا، في حين ان الناسداك عمل لي فيلير سوينج او عمل لي سوينج ما قدرتش تاخد القمه السابقه. وبالتالي انا لو هقيس القمم من حيث الاسترنس او من حيث القوه، فانا عندي الناسداك هو ويك او ضعيف، وهو اللي المفروض نشوف فيه حركه فلويد عن الاس بي 500. ولكن نظرا للاوضاع الجيوسياسيه اللي موجوده في بلادنا، ربنا يحفظ جميع بلادكم، الماركت ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. زي ما انت شايف الحركه اللي موجوده قدامك، كل الحركه اللي موجوده دي في البرايس اكشن هي عباره عن هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. دلوقتي انا وضحت لك التحيز من حيث الحركه على جروب التليجرام النهارده. انا وضحت ان انا عندي ريلاتيف ايكوال لو بالشكل اللي انت شايفه ده على فريم ال 15 دقيقه. دول بالنسبه لي درو اون ليكويديتي لحركه السعر. طبعا زي ما انت شايف السعر اوريدي بيتحرك ليهم، ولكن انا مهتم بتداولات جلسه نيويورك. لذلك لو هتكلم على نيويورك بالتحديد فخليني اعمل زوم. طبعا انا الاس بي 500 بالنسبه لي دوره انتهى، لذلك خليني اعمل لك زوم هنا. طيب زي ما انت شايف انا بعت على الجروب الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ده كان بالنسبه لي درو اون ليكويديتي لحركه السعر، ومن بعدها نشوف السعر ينزل بشكل اجريسيف استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا زي ما انت شايف قدامك الريلاتيف ايكوال هاي اللي موجودين هنا دول بالنسبه لي كانوا تراب او كانوا فخ. يعني لو السعر اغلق بالمنظر اللي انت شايفه ده، ناس كتير هتبتدي تعتمد على الريلاتيف ايكوال هاي دول كانه بريك اوت. صحيح السعر اغلق في مومنتم للناس اللي بتستخدم باينج مومنتم وسيلنج مومنتم، فالسعر اوريدي اغلق بيعمل ريتريسمنت على القمه اللي موجوده هنا، والناس كلها بتدور على صفقات لونج. طبعا انا لو نزلت على الفريمات الصغيره زي ال1 مينيت هيوضح لك الصوره بشكل اكبر. زي ما انت شايف كده قدامك السعر ينزل يطلع ينزل يطلع ينزل يطلع وهكذا، في حين التحيز بشكل صحيح وبشكل سليم كان هو السيل سايد ليكويديتي اللي انا وضحته على ال 15 دقيقه. طيب في بدايه الجلسه ده كان عندي سعر الافتتاح بالشكل اللي انت شايفه ده، خليني اوضحه لك. السعر اوريدي افتتح هنا، نزل خد القاع اللي موجود هنا هو قاع السي ار تي لو. وقتها قلت لهم ان القمه اللي موجوده هنا الباي سايد اللي موجود هنا هيكون سسبكتد لحركه السعر. يعني ايه سسبكتد؟ يعني السعر هيتوجه لهم، لذلك عشان السعر يتوجه لهم السعر استخدم البريكر اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني اوضحه لك. ده طبعا عندي بولش بريكر، خليني اغير لونه. السعر مجرد ما اغلق هنا نزل عمل ريتست للبريكر اللي موجود، صعد جاب القمه اللي موجوده هنا، ومن بعديها الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. اثناء ما السعر بيعمل كونسوليديشن هنا فضلت اراقب هنا الماركت بناء على التحيز السلبي واشوف هل السعر هيوفر لي بيرش سيت اب ولا لا. طيب لو تاخد بالك انا عندي هنا سوينج هاي، السعر صعد للاعلى لكود القمه اللي موجوده هنا. مجرد ما السعر عمل ده ونزل بالشكل الاجريسيف عمل لي ماركت ستراكشر شيفت عند القاع اللي موجود هنا. خليني اشيل الجاب دي. لاحظ السوينج اللي موجود هنا السعر اوريدي نزل كسره. ده كان بالنسبه لي سترونج انديكيشن ان احنا خلاص كونا القمه بتاعه الجلسه او قمه السيشن. طيب ليه؟ لان اوريدي مجرد ما السعر خد القمه اللي موجوده هنا بالشكل ده السعر نزل بشكل اجريسيف ماركت ستراكشر شيفت، ساب لي فير فاليو جاب. الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا دي فير فاليو جاب قويه. ليه؟ ليه الجاب اللي موجوده هنا فير فاليو جاب قويه؟ لان الجاب اللي اتكونت هنا اتكونت اثناء التايم ويندو بتاع الساعه 10 للساعه 11 وهو توقيت السيلفر بوليت. بس كده؟ لا، القمه اللي اتكونت هنا دي كانت اهم قمه بالنسبه لي.
ليه؟ لان القمه دي بناء على اللي انا شايفه في حركه السعر، فالقمه دي ما ينفعش تخترق، لان القمه دي لو تم كسرها لحركه السعر، السعر اوريدي كان هيتوجه لقمه جلسه لندن، وده انا ما كنتش عايز اشوفه النهارده. كل اهتمامي كان الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وبالتالي بناء على المعطيات اللي قدامي القمه اللي موجوده هنا هي لونج تيرم هاي. ليه؟ لان القمه دي سحبت القمه السابقه، الماركت نزل بشكل اجريسيف، عمل لي امبالانس او عمل لي فير فاليو جاب، اثناء هبوط السعر ده عمل لي ماركت ستراكشر شيفت. لذلك الجاب اللي اتكونت هنا كانت جاب مهمه جدا بالنسبه لي، ولكن هل اقدر ادخل منها هنا على طول؟ لا، وده اللي انا هوضحه لك النهارده ليه انا ما اقدرش استخدم الجاب دي في الدخول على طول للماركت. لاحظ السعر ازاي بيكونسوليديت هنا داخل الباي سايد ليكويديتي اللي موجود داخل التكسير او البرايس اكشن السيء ده. لازم ادور على اس ام تي. ليه لازم ادور على اس ام تي داخل البرايس اكشن اللي موجود قدامي، خصوصا في الحاله اللي موجوده هنا؟ لان بكل بساطه لازم اشوف مين الاقوى ومين الاضعف من حيث الحركه وهبتدي اشارك فيه. طيب خلينا نرجع للاس بي 500. ادي ال 1 minute تايم فريم. لاحظ قد ايه البرايس اكشن هنا سيء، ولكن ما علينا، خليني اعمل لك زوم عشان تبتدي تعرف الفرق. لاحظ القمه اللي موجوده هنا وهي قمه الساعه 9:54، هي اوريدي نفس القمه اللي موجوده هنا، لحد ما البرايس اكشن وصل عند القمه اللي موجوده هنا والسعر عمل ديسبيسمنت للجاب اللي موجوده هنا. خليني احددها لك، دي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. لاحظ السعر عمل ايه هنا؟ السعر هنا صعد بقوه للاعلى، خد القمه اللي موجوده هنا، في حين ان الناسداك لما صعد بالشكل ده فشل ان هو ياخد القمه اللي موجوده هنا. طبعا وانس ان المنظر ده اتكون قدامي، انا بعت على جروب التليجرام وحددت الديل اللي موجود هنا زائد الجاب اللي موجوده هنا، وقلت انا براقب الجاب اللي موجوده هنا والوك اللي موجود هنا، عايز اشوف السعر هيتعامل معاهم ازاي. طبعا ريلاتيف للسترينث وبناء على ان السعر في الاساس فراكتال ان نيتشر، فانا ما حبيتش اشوف الناسداك يصعد ياخد القمه اللي موجوده هنا. ليه؟ عشان السعر يكون لي اس ام تي. الاس ام تي لو تاخد بالك اللي انا وريته لك على 15 دقيقه، كان الناسداك فشل ان هو يصعد ياخد القمه السابقه، في حين كان مين اللي اقوى؟ كان الاس بي 500 هو اللي نجح ان هو يصعد وياخد القمه السابقه. لذلك بناء على المعلومات دي لو تاخد بالك القمه اللي موجوده هنا ريلاتيف للقمه اللي موجوده هنا، والقمه اللي موجوده هنا ريلاتيف للقمه اللي موجوده هنا، هو في الاساس اس ام تي، ولكن الاس ام تي ده كان اقوى على الناسداك لان الناسداك فشل ان هو يصعد وياخد القمه اللي موجوده هنا. لذلك وانس ان السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، استخدمت الجاب اللي موجوده هنا كانتري مره، الثانيه ستوب لوس فوق القمه اللي موجوده هنا بناء على السترينث بتاع الاس ام تي اللي اتكون عندي، خصوصا ان ده كان اس ام تي فراكتال بناء على الفريمات الكبيره زي ما انت هتشوف دلوقتي الاكسكيوشن. ده كان الاكسكيوشن الاول، ده كان الاكسكيوشن الثاني. طبعا الاستهداف بتاعي كان 50% من الوك اللي موجود هنا، الجاب اللي موجوده هنا، لكن طبعا زي ما انت شايف البرايس اكشن كان ماشي في شكل سيء. اوريدي السعر طلع ضرب لي الستوب على بريك ايفن، ولكن ده ما يمنعش ان السعر مجرد ما اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا وحولها للانفرجن فير فاليو جاب بالشكل اللي انت شايفه ده، انا قدرت اعمل مشاركه مع حركه السعر في الشمعه اللي موجوده هنا زي ما انت شايف، الشمعة اللي موجودة هنا استهدافا لما أسفل القاع اللي موجود هنا، لأن ده كان القاع الأوريجينال لجلسة نيويورك. طبعا الخروج زي ما انت شايف هنا. طبعا اي حاجه انا اوريدي اتكلمت عنها في الفيديو، هو انا اوريدي اتكلمت عنها عن اللايف ماركت، لان انا بتابع الماركت خطوه بخطوه من قبل ما انا اتريد، ومن قبل ما السوق الامريكي يفتح ب 10 دقائق لربع ساعه لحد نهايه اليوم، وات ايفر كانت النتيجه ايه، كانت بروفيت، كانت ستوب لوس، كانت بريك ايفن، كل ده بيكون بزيرو ايموشن. ما عنديش اي شعور بالخوف ان انا اطلع غلط، ما عنديش اي شعور بالسعاده ان انا اطلع صح. انا بعمل الشيء اللي انا شايفه، انا بتكلم عن الماركت بناء على اللي انا عايز اشوفه بدون اي جيسنج او تخمينات او توقعات، لان انا مش بتوقع الحركه، انا اوريدي بتعامل مع الماركت بالشيء اللي انا عايز اشوفه. لذلك مجرد ما السعر يبتدي يعمل مانيفستيشن والحركه بتاعته تبتدي توضح بالنسبه لي، انا اول واحد بكون مشارك للماركت زي ما حصل هنا وحصل هنا قريب جدا من قمه السيشن، ولكن السعر طلع وضرب لي الستوب لوس على بريك ايفن. وطبعا كل اللي حصل ده خارج نطاق ايدي، الفولاتيليتي العاليه اللي انت شايفها دي خارج ايدي،
خارج ايدك، تحركات المارك والجايريشنز اللي بتحصل بشكل عنيف جوه نطاقات ضيقه جدا دي كمان خارج ايدك وخارج ايدي. لكن وانس ما السيت اب بتاعي بيبتدي يظهر ويتجلى قدامي، على طول انا بشارك معاه زي ما حصل هنا، زي ما حصل هنا. ولما اتيحت لي فرصه ان انا اعمل انجيج مره تانية مع التحيز بتاعي زي ما حصل هنا وما حصل هنا، كنت اول واحد مشارك بناء على السيت اب، بناء على الموديل اوف انتري اللي انا كنت بستخدمه. وفي الاخير السعر نزل وضرب الهدف. وبكده انا انتهيت من فيديو النهارده. هشارك معاكم التو تريدز اللي انا اخدتهم. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.